بوتيدي خويا سهر باقي يكمي خويا كلو كوسو سلام على ابويا خويا حكي للي نفي خويا حكي للي نفي خويا حكي للي نفي خويا خد البنانا مزكي نوا اشكي دواتي صاحبي محمد. تمصريت واحد المناسبة اللي كتكون في 15 رمضان، هي مناسبة كيحتفلوا بها روادنا، كيتعرضوا فيها عديد ديال المنتجات من بينها الفخار. هو رمز تاريخي وتراثي للمدينة ومعروف عند الساكنة ديال تارودانت بان موسم تمصريت هو معروف للنساء. خلاوش ليهم فين يترزقوا هنا الناس تاع الصناعة التقليدية، منعوهم عليهم هنايا، جلسوا هنايا قال لهم الفخار فقط، ما الصناعة التقليدية والحوايج اخرين ممنوع. حتى تارودانت عندها الحرفة، عندها حرفه الصناعة التقليدية، عندها السياحة، ومدخل السياحة عندها كبير بزاف. كنا في الاول كان سيدي حسين كان صغير داكشي، ما كانوا كيحبسوا الطريق ما هنا الحمد لله بخير، كلشي خدام، كلشي مفتح مع راسو وداكشي. الله يهدي شي مسؤولين اللي انا كنشوفهم حبسوا بعض ولاد المدينة انهم يشتغلوا هنا، لانهم ما كيتقنوش ديك الحرفة ديال الفخار، لان تمصريت ما عمرنا عندنا انها تكون غير الفخار فقط، لان الولاد لان في هاد المناسبة هذه كتكون واحد الناس ديال الساكنة ديال مدينة تارودانت كيترزقوا منها شوية، كيكونوا هما في امس الحاجة لهاد فين يبيعوا ويشروا بحال هكا. كما كتشوف الناس كتبيع وتشريها، علاش يستافد البراني وما يستافدوش حتى ولاد البلاد؟ علاش؟ من قبل الساحة ديال باب الخميس كانت هي في الساحة ديال ساحة سيدي حسين، وهي اللي معروفة بها، وفيها فاش كاينه الزاوية ديال اللي تيتجمعوا فيها العيالات اللي تنقولوا حنا معروفين بالفقيرات. هاد الفقيرات هما اللي تيتجمعوا تيديروا داك الموسم وتيقعدوا تيلعبوا. قال لك تمصريت راه هي بيع الشراء ولا غادي تمصريت راه الناس راه كيزوروا دوك الاحباب والاقرباء ودوك الناس الكبار والشيوخ بالشمال. رضا هي موسم بحال الزاوية ديال مولاي ابراهيم وسيدي مبارك وبني يعقوب وتاسف وتزروال. على حسب كاينين بزاف جوج الدراري ما كيكونوا خدامين في رمضان، ما كيكون ما يدار ما والو، الخدمة كتكون قليله، كتجي هاد 3 ايام هادي اللي كتجي في الشهر تاع رمضان مزيان، كيتحرك فيها شوية بنادم تيصور فيها باش يعيش بعدا راسو واحد من هنا حتى يدوز العيد بشي سيمانه ولا. الناس تاع البراني هو اللي كيجي كيحط هاد السعادة، ولاد البلاد مازال حنا ما شفنا والو بعدا. كنت تقتصري على واحد النهار في رمضان، هو نهار 15، ولا دروك تتعمر 3 ايام قبل 15 و 3 ايام من بعد، ولا تيجي اسبوع، ولا تيجيو التجار من جميع انحاء المغرب. ونرفعوا من الاقتصاد ديال المدينة ديالتنا بهذه الطرق هذا. وكنلتمس التماس اخر ان ما تبقاش هذه التمصيريه المدة ديالتها محجوزة في 3 ايام، نوسعوا للناس، لانهم راه رمضان هذا كتكون القضية ناعسه بزاف، كتكون الحركة ميته، لان راه الناس في احوج الحاجة بحال هذه المناسبات هكا كيترزقوا منهم على الله وعلى وليداتهم. كما موسم ما والو، هذاك راه غير والي صالح كيزور الناس، واحد الشيخ قبيل الشرف ديالو هذو ردوها موسم في رمضان. رمضان كاع حرام كاع يقول لك شوية راه موسم، الناس صايم وغادي شحال من العيالات والرجال والدراري الصغار، قال لك راه موسم. هذيك اللمسة التراثية وديك الحلاوة اللي تنقولوا حنايا ديال التراث ديال التمصريت بدينا تنفقدوها، ما كناش تنعيشوها كما كنا تنعيشوها من قبل، لان في الاول كانت مقتصرة على النساء. سيدي حسين ما تيدخلوا اليوم الا العيالات، هما اللي تيدخلوا تيتقداو البنات، اما الرجال هما تيبيعوا، ما تتلقاش العيالات مزاحمين مع الرجال. دروك لا الحمد لله السلطة هذا العام قايمة بالواجب ديالها، وحتى البلدية نظمات المسائل مزيان قادتهم، وهذاك داكشي مزيان زعما هذا العام. حنا شاريين البرق كما كتشوفوا انتم، سجل souvenir ديالنا حنايا اللي ديما في العام العام كناخذوا من هنايا souvenir كنتفكروا به هاد الاجواء ديال تمصريت اللي كتكون في رمضان، وبالخصوص الاجواء ديال رمضان. وعواشركم مبروكه ورمضان كريم.